مصر ما فيهاش سوبرمان، دي حقيقة كلنا عارفينها، ولكن المشكلة ان المسؤولين في البلد مش عارفين الموضوع ده. لما الأم تبقى أولادها رايحين الساحل تبقى خايفة عليهم ومرعوبة وقاعدة ده قلبها بيدق. ليه؟ لأن هي عارفة إن مصر ما فيهاش سوبرمان. الطرق المصرية في حالة صعبة جدا. لما حد يبقى مسافر في وقت بالليل يقول له ليه يا ابني ما تستنى تسافر الصبح؟ لأن الناس عارفة إن مصر ما فيهاش سوبرمان، لكن المسؤولين مش عارفين. المسؤولين سايبين الطرق كده وكأن في سوبرمان هينقذ كل حد ماشي في الطرق. اللي نفسي أعرفه، هل حياة البني آدم أغلى من شوية، أرخص من شوية عواميد نور يتعلقوا على الطرق؟ هل حياة البني آدم ما تسويش أكتر من إن يدفعوا بس تكلفة ناس علشان تراقب على الجودة بتاعت الطرق، إن الطرق ما يبقاش فيها حفر، ما يبقاش فيها حاجات، بلعات بتتساب بالأسابيع على طرق سريعة وناس بتموت بسببها وبتعمل حوادث؟ ليه كل ده؟ أنا مش قادر أفهم. مش قادر أفهم ليه حياة البني آدم بقت رخيصة بالشكل ده. نفسي المسؤولين في مصر يعرفوا ان البلد ما فيهاش سوبرمان هيجي ينقذ الناس دي، والناس دي في رقبتهم كلهم. شكرا.